السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salut les filles. راني في Villeneuve-la-Garenne de voilà, centre commercial de Villeneuve-la-Garenne. Voilà, جبتكم باش نديكم Primark، نديكم نوريكم حوايج. On va commencer على بركة الله. نوريكم هادو les sacs. Ah, 3, 8 euros. La taille 36, c'est 19 en fait. كاينه هادي 25 اورو، خفيفة، jean. €5. هادي la jupe 13 اورو، هادي 12 اورو، وهادي 3 اورو. كاينه هادي la trousse ثاني الحمام 5 اورو. نوريكم هادي la dentelle €6. La trousse 5 euros. هذا 2 euros مع الشورت تاعهم هنا. Et comme ça. Je sais pas le prix. C'est 13 euros. Et la jupe. عندها الأو تاعها 8 euros. وحوايج يهبلوا، mais شوية c'est cher quand même un petit peu. هكا كاينه هادي البيجاما 14 اورو، 14 اورو هذا البيجاما. نوريكم كاين هذا l'ensemble يشبه لها. حبيباتي كاين هادو les brosses 4 اورو، نشطي بيهم المشطه les brosses. هادو 3 اورو. هادو المكياج، هادو كلشي des غادي نقولكم شوفوا معايا parce que y a pas le prix. 3 اورو، 4 اورو. كاينه هادي la boîte 5 اورو. هادو pareil 19 اورو ثاني تاع الشتا. حبيباتي، trop de monde اليوم، الغاشي بزاف بزاف بزاف. هذا الفيديو خفيف، voilà، نوريكم شوية شويه. الا عجبكم الفيديو ديروا لي j'aime، ديروا لي abonner. Voilà، نوريكم شاه. Voilà، il y a trop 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 de monde، ميبينش الناس شوية هكا. كاين هادو 13 euros، 13 euros. Pareil ثاني هادو 13 euros. Allô. كاين comme ça في la couleur jaune، 18 euros. كاين شوية طوال هادو ثاني pareil. Taille S. هذا 5 euros. كاين هادو البيجامات. Pareil, ça c'est 14 euros. 14 euros pareil ثاني. هذه بالسروال تاعها 14 euros، ماشي بالسروال تاعها، بالشورت، عندها شورت. كاين ثاني هادو الصغار 8 euros. هذه 10 euros، 10 euros. هذه c'est pareil 10. Voilà. Ça, comme ça. كاين هادو 16 euros، 16 euros، فيهم كاع les couleurs. Voilà. وصلت لها حبيباتي، نخليكم مع هادو les sacs vite fait، نوريكم هكا 16 euros. هادو كاع les sacs 16 euros. Voilà، كاين هادو هكا المهم حبيباتي، نخليكم هذا الفيديو، نقول لكم très très bientôt، gros bisous à tout le monde et voilà. لا شفتوا الفيديو تاعي ديروا لي abonner، ديروا لي j'aime، ونجيكم الخضرة بفيديو جديد. Bisous.